بصوا اول حاجه لما نيجي نخيط البطانه او القماشه بتاعتنا على المكنه، عندي هنا ناحيه مقفوله اهي، تمام، وثلاث نواحي مفتوحين. باجي عند العرض بتاع الشنطه، بتاع قصدي القماشه، العرض بتاع القماشه اهو. انا خيطتها بس لقيت بعد كده الكاميرا مش بتصور. بصوا ببتدي احط العرض بتاع بتاع القماشه عندي اهو كده عند المكنه، وابتدي اسيب زي 1 سنتي مثلا، وابتدي بقى ايه اخيط، فاهمين؟ اخيط كده، اخيط ايه العرض بتاع القماشه بتاعتي. وبعد كده ببتدي هلف كده القماشه وخيط الطول. بمعنى اصح انا ببتدي امشي على الثلاث نواحي بتاعه القماشه المفتوحين اللي عندي، بقفل الجوانب اللي هي المفتوحه. تمام، عندي هنا اخر عرض او اخر جزء يعني او اخر جنب مفتوح، ببتدي كده احطه تحت المكنه. بصوا برضو من كل ناحية لازم أسيب 1 سنتي أو 2 سنتي من كل ناحية، ويفضل 1 سنتي بس مش أكتر، عشان القماش ما تبقاش مكلكعة معاكم من جوه. بصوا بسيب مثلا 1 سنتي زي ما قلت لكم أهو، وببتدي أدوس على المكنة وأخيط. بصوا ده اللي بقول لكم عليه أهو، ده الجزء اللي أنا سيبته عشان ده الجزء اللي أنا هبتدي أتني، هبتدي أطلع منه البطانة أو هبتدي أقلب منه البطانة. بصوا يا جماعه، هنيجي عند الزاويه هنا زي ما قلت لكم، شايفين دي الزاويه اهي، وهنا في زاويه كمان، تمام. هاجي عند الزاويه هروح ماسكه كده القماشه بايدي كده. بصوا زي اكني هقرصها كده، فاهمين؟ اهو هبدا امسكها كده، والناحيه التانية كمان اهو كده، هبتدي افردهم، تمام، واعمل شكل المثلث ده. بصوا هعمل شكل المثلث ده اهو، هيبقى باين من هنا اكتر، تمام. هبتدي بعد كده بقى ايه، هاخد خياطه كده. بصوا هحطها كده عند المكنه وارجع لكم تاني. شايفين؟ بصوا انا هبتدي كده هخلي المثلث بتاع القماشه بتاعتي يبقى ناحيه اليمين اهو كده، وهبتدي احطه وابدا ادوس كده بالمكنه. بصوا ده الخط اللي انا عملته اهو. بعد كده هعمل ايه؟ شايفين الجزء دوت، هروح سايبه زي مثلا ايه نص سنتي او سنتي، وابتدي اقص كده اهو. ده هيبقى الجنب، تمام، دي هتبقى الزاويه. في الاربع زوايا هعمل نفس الموضوع كده وارجع معاكم تاني. بصوا انا حاطه القماشه بتاعتي زي تحت المكنه او مكان الخياطه. بصوا اهي كده، اهم حاجه يبقى المثلث. شايفين المثلث من هنا اهو؟ هبتدي كده سواء عملنا كده او كده مش هتفرق اهي. هبتدي بعد كده اخيط بقى. بصوا ده كده هيبقى شكل البطانه اهو. شايفين؟ هتبقى عامله زي الخداديه كده. بصوا فاهمين ازاي؟ اهو كده في الاربع جوانب. طيب تاني مرحلة أو تالت مرحلة عامة، دي خطوة مهمة جدا جدا ما ينفعش إن احنا نستغنى عنها، وهي إن احنا نلسع الجوانب بتاعة الجوانب بتاعة القماش بتاعنا أو البطانة بتاعتنا، لازم نلسعها بالولاعة. ولاعة اهي ب5 جنيه، تبتدوا كده تجيبوا القماش بتاعكم اهو. تخلوا بالكم كويس قوي عشان ما تلسعوش القماش ذات نفسه من جوه هنا، انتوا خليكم ايه من بره، تمام اهو كده. بصوا امشوا، بصوا تمشوا بسرعة بسرعة كده. انا خايفه اعمل اللحاف بس. شايفين الفرق؟ بصوا اهو. امسك سليم، امسك كده، شاطر. بصوا شايفين التنسيله دي؟ مجرد ما اعملها كده بعمل عليها كده بالولاعه اهي تبدا تختفي. الجزء اللي انا سايباه هنا للخياط، اللي انا سيبته هنا عشان اقلب منه البطانه، اول حاجه هعملها بعد ما هلسع البطانه كده كلها او هلسع القماشه بتاعتي كلها، هبتدي ان انا هقلب البطانه كده من الجزء ده. انا هوريكم ازاي، او من غير ما اوريكم، هي سهله مش محتاجه حاجه. انا ببدا ان انا كده بس بايديا اروح ايه هقلب البطانه كلها من الجزء ده، تمام. وبعد كده هروح مخيطاه، هخيط بقى الجزء ده بعد ما اقلب البطانه اخليها على وشها، تمام. هخيط بقى ايه الجزء ده، ونرجع نشوف هنعمل ايه تاني مع بعض.
بصوا انا هبتدي اعملها كده اهو. بطلع اول حاجه الزوايا اهو عشان بس اسهل على نفسي. هبتدي اطلع كده وبعد كده ايه، بصوا بايديا ببدا ان انا ازق، اخد الجزء ده اهو وابدا اعمل كده. معلش هي لو هتتكرمش معايا شويه مش مشكله، انا كده كده هكويها دلوقتي. بصوا معلش اعذروني عشان انا بعمل بسرعه، بس اهم حاجه ما تنسوش ان انتوا الزاويه دي تطلعوها كده. ماشي، اروح عند الزاويه الثانيه، بصوا داخله لجوه اهي، اروح بايدي اروح عاملاها كده لفوق اهي، بصوا ازاي كده. ماشي، والناحيه الثانيه برضو، الناحيه الثانيه نفس القصه هنا. مهم هطلع الزاويه اللي هنا والزاويه اللي هنا اهي. ثواني سنين. تمام. طيب انا بعد ما طلعت الزوايا هعمل ايه اهي؟ بعد ما طلعت الزوايا دي، شايفين الجزء ده، الجزء ده هروح تانية لجوه كده اهو. مهم هتنين جوه كويس يعني. ماشي، وهخيط بقى الجزء ده على المكنه وبعد كده نرجع نكويه مع بعض. بصوا يا جماعه اهي انا خيطتها كده تمام. عايزه بس اوريكم شكل البطانه قبل. بصوا هي باينه، بصوا شايفين التعاريج دي انا مش حباها خالص. عايزه اوريكم برضو شكل البطانه اصلا عامله ازاي قبل المكوه وبعد المكوه. بصوا يا جماعه ادي شكل القماشه اهي قبل ما اكويها تمام. خليكم فاكرين بقى شكلها كويس قوي قبل المكوه، وبعد المكوه هوريكم شكلها هيبقى عامل ازاي. خطوه المكوه دي مش اساسيه ولكن بتدي شكل احسن للبطانه وبتدي لمعه اكتر. مجرد بس ان انا همشي عليها بالمكوه كده، خلاص همشي عليها كلها كده بالمكوه وارجع لكم تاني برضو هوريكم بعد كده هنعمل ايه. بصوا انا كويت نصها وسبت نصها، بصوا الفرق، بصوا شايفين اللمعه، بصوا جميله ازاي شايفين. لكن هنا شكلها مش حلو خالص، مش لطيف خالص. فيعني نخلي عندنا ضمير شوية ونتعب شوية في شغلنا عشان الشغل يطلع نضيف ويطلع كويس والواحد يبقى مرتاح نفسيا. حتى لو العميل اللي هياخد منك الشنطة او هياخد منك البطانة مش هيبقى شايف كل ده، او هي اصلا هتبقى بطانة جوه الشنطة، لا انت نفسيا هتبقي مرتاحة من جواكي. فاهميني يا جماعة؟ فاهميني؟ طيب هكوي بقى ايه الجزء التاني ده تمام، ونرجع بقى نشوف هنعمل ايه تاني. خلاص خلصت الجزء بتاع البطانة اهو. دلوقتي كل اللي هعمله شايفين النص هنا، هاجي هقلب الجزء اللي معايا كده او القماشة اللي معايا كده على 2، هطبقها يعني هطبقها كده على 2. انا بصور على سجادة الصلاة علشان انا بكوي عليها، كسلت ان انا الصراحة احط المكوى ومش عارف ايه والترابيزة والقصة دي، محبش اعمل كده بصراحة. انا عندي اي حاجة قدامي بكوي عليها. المهم ادي اهي طبقتها على 2 ماشي. وبعد كده ايه هبدأ بس اظبطها، وبعد كده هاجي من النص هنا اروح دايسه عليها كده. هو ايه، بصوا بعمل زي خط كده علشان بس اعمل حرف هنا، بحيث ان انا لما اجي اقلب البطانه بتاعتي، بصوا شايفين الخط اللي اتكون عندي ده تمام. ده كده النص بتاع القماشه بتاعتي، نص البطانه، عشان انا دلوقتي هدخل البطانه الجزء ده جوه الجزء ده. فاهمين ازاي؟ اهي بعد ما خلاص عملتها كده هبتدي كده ايه احاول ان انا يعني افرد او اشيل طبقتين كده من بعض. واهم حاجه اركز الجزء اللي انا مخيطه منه، اللي انا قلبه منه القماشه اللي انا مخيطاه في الاخر يبقى من جوه اهو. هبتدي اعمل كده بصوا، وهي ادخل دي جوه دي اهي، اسويها كويس من جوه. بصوا بدخل ايدي جوه كده انا اهو، بصوا كده، واخدين بالكم ازاي شايفين تمام. بعد كده هروح جايبه المكوه وامشي كده ايه، همشي على البطانه بتاعتي تاني، على القماشه بتاعتي تاني تمام. وبعدين بعد ما همشي على الجزء ده كده، خليكي كده اهو، بعد ما همشي هعمل خط كده اهو، هروح تانية هتنيها كده، اقلبها احسن. بصوا اروح هتنيها كده تمام، وهمشي على الجزء ده بالمكوه. بصوا ازاي، ثواني كده، خط واحد بس كده، واروح ايه
هتنيها كده اهو، برضه ادوس تاني عليها ايه بالمكوه، وخلي بالكم من ايديكم. شايفين الخط اللي اتكون ده؟ تمام. هبتدي اتني كمان جزء اهو عشان اعمل خط تاني. انا عايزه خطين اتنين مش خط واحد. عايزه اوريكم، بصوا ازاي اهو. شايفين ادي الخطين دول، انا عايزه الخطين دول لان الخطين دول همشي عليهم بالمكنه، او لو انتوا بتخيطوا على ايديكم خيطوهم ايه، هتمشوا على الخطين دول اهم. شايفين ازاي؟ هنمشي بالمكنه خياطه كده، وطبعا اخلي بالي ما خيطش الوش مع الظهر. ماشي اهو، بمشي كده بالمكنه واروح قلبه وامشي كده كمان على الخطين دول. معلش انا مش هعرف اروح عند المكنه كل شويه عشان مش بعرف احط التليفون فين، بس هي سهله مش محتاجه حاجه يعني، مش محتاجه اوريكم انا بخيط ازاي، فاهمين؟ فكل اللي هنعمله بس ان احنا بعد ما عملنا الخطين دول هنمشي كده زي ما قلت لكم، وهنمشي كمان على الخط اللي من تحت ده. تمام. واهم حاجه ان نخلي بالنا ما نخيطش الجزء ده في الجزء اللي من تحت هنا. خلاص اخيط بقى انا كل البطانات اللي عندي وارجع لكم تاني ونشوف اخر خطوه هنعملها ازاي مع بعض. بس اوريكم شكل القماش او شكل البطانات قبل ما اخيطهم على المكنه، قبل ما اخيط الاجزاء دي. بصوا دول الخطين اللي انا بقول لكم عليهم. بصوا شايفين اللمعه اللي في الستان؟ بصوا روعه، تحفه بجد، تحفه بجد جدا. لما القماش اتكوى اللمعه بتاعته بانت، الفخامه بتاعت الستان ذات نفسه بانت. بصوا سامعين الصوت؟ تحفه بجد. تمام. الخطوه دي زي ما قلت لكم مهمه عشان تسهل عليكم الخياطه، علشان لما تيجوا تخيطوا ما يبقاش، لو انتم مش عاملين الخطوط دي هيبقى مثلا ايه، ممكن تلاقوا خط طالع وخط نازل، خط طالع وخط نازل، مش هيبقى شكلها حلو، هتضطروا تفكوا. والستان بالذات لو انتوا اتلخبطتوا فيه في الخياطه يعني هينسل منكم ومش هيبقى حلو، هيبوظ. فنصيحه اعملوا الخطوط دي زي ما قلت لكم بالواقع، مش هتاخد منكم 5 دقايق. الدنيا هتبقى مظبوطه وزي الفل ان شاء الله. وهخيط بقى الاجزاء دي ونرجع مع بعض نشوف بعد كده هنعمل ايه تاني. معلش برضو حبيت اوريكم شكل البطانه اهي اللي من غير جوانب اهي زي ما انتم شايفين، وده شكل البطانه اللي بجوانب. شايفين ازاي؟